لا، ديال الله، سير. هذا راه الحرف في اسماء منير، منير، ها مولين، عثمان مولين، هذاك مول البندير، هذاك عثمان مولين من البندير بهدل العالم كامل، بقى كيدخل في عباد الله. ما فهمتوش اخويا انا داك السيد، والله ما فهمتو بالله. البارح كنتفرج مع واحد عزيز بارك لي ابونو ابونو كل يحظي حنونو. واش هذا ما كيمركش هذا؟ ما عرفت كيفاش كنبانو ليه. انا بعدا اقسم بالله، شوف اخويا عثمان، نقول واحد القضية من هنا، عثمان مولين، ياك مولين؟ شوف السي عثمان مولين، راه الا مشيت تلاقيت معك فاس غنقرب دمك، ثق بيا بربي تنقسمك، هذا هو الواقع. تدخل لي انا تقول لي ابونو ابونو كل واحد يحنون، صحاب راسك حنا ما دير عقلك، دير عقلك. راه كاين الناس، راه كاين الضحك ديروا مع اللي كتعرفهم انت، ما دير مع من ولا. اجمع راسك شويه، هذا هو الواقع. الكلام الجميل اللي كنقول لك انا من عندي، ابونو ابونو صحاب راسك حنا. هذا راه شوف، هذا راه الشعب المغربي، سميتو الشعب المغربي، فهمتيني؟ بلا ما نقول لك راه كاين غير الرجال هنا. خلينا من داكشي ديال الكيليميني، داكشي ديال التعريجه، داكشي ديال الاوتوروبيز، راه ما عندنا ما نديرو به. الله يرحم الوالدين. انا راه كنهضر معاك بالمباشر، هاد الهضرة كنقول لك بالمباشر، صافي. راه ما عمرنا ما هضرنا عليك، ولكن هادشي اللي كنسمعو داكشي تما بلا ما فهمتش انا، الله اعلم. انا خويا غزال، سنك سنك الله.